السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني أخواتي، مرحبا بكم من جديد في قناتكم كريم كندا فلوجز. إذا إخواني، هنا هاد لا فيديو هادي غادي تعرفنا على مقاطعة نوفو برونزويك. اللي ما تتعرفوش على مقاطعة نوفو برونزويك جغرافيا وحتى كيفاش أنه الواحد إلا بغى يهاجر لهذه المقاطعة، وتعطيكم فكرة هذا الفيديو على الشروط بالنسبة لواحد إلا بغى يمشي لهذه المقاطعة الجميلة. إذن نبداو على بركة الله. كبداية، وين نوفو برونزويك؟ فين كتوجد مقاطعة نوفو برونزويك؟ هنا كيف ما كتشوفوا إخواني، هنا فين كتوجد مقاطعة نوفو برونزويك، هذه القارة الأمريكية. هنا غادي نمشيو جميع وغنشوفوا معلومات عامة على هذه المقاطعة الجميلة. بالنسبة للسكان، تعداد السكان ديال هذه المقاطعة كيبلغ 747,100 نسمة. التركيز ديال تقريبا 11 ديال الناس، 11 نسمة في كيلومتر مربع، في كيلومتر واحد مربع. المساحة ديالها 71,400 كيلومتر مربع. الجيران ديال هاد المقاطعة كيبيك، نوفيل إيكوس، مين في لي زيتازوني. اذا اللي كيجاور هاد المقاطعه هادي كيف ما كتشوفوا اخواني، كاينه المقاطعه ديال كيبيك هنا، وكاينه لا نوفيل إيكوس هي هادي اللي هنا، نوفا سكوتشيا، وكاينه مين بطبيعه الحال لانها محاده مع الولايات المتحده الامريكيه. الا جينا نشوفوا المسافات ما بينها وبين بعض المدن اللي معروفة، مدينة مونريال كنتكلموا على 8 ديال السوايع بينها وبين المقاطعة ديال نوفو برونزويك. بطبيعة الحال ملي كنقولوا 8 ديال السوايع هذه يعني بالسيارة. تورونتو، مدينة تورونتو اللي هي هنا، بعيدة عليها ب 14 ساعة. بوسطن في لي زيتازوني بعيدة عليها ب7 ديال السوايع. هاليفاكس بعيدة عليها ب4 ديال السوايع. فيما يخص مقاطعة نوفو برونزويك، كتعتبر هذه الراية ديال اللي معروفة ديال نوفو برونزويك، معروفة بها. نتوما كتشوفوا إخواني، دونك هنايا صورة ديال باخرة، لأنها كتسمى وكتعتبر لا بلو غروند بروفينس ماريتيم دو كندا. هي لا سول بروفينس اوفيسيالمون بيلينغ دو كندا، هي المقاطعة الوحيدة اللي رسميا بيلينغ. تاني حاجة، فيل أتاي هومان، فيها مدن يعني مهمين. في 2017 فريدريكتون، المدينة ديال فريدريكتون et Moncton figuraient au top 100 des meilleurs endroits où vivre au Canada. في 2017 كانت المدينة فريدريكتون ومونكتون كانوا يبانوا في القمة ديال 100 مكان، أحسن 100 مكان اللي فين يعيش الواحد في كندا selon le magazine Manissense. التقرير ديال 2016، un rapport 2016 de KPMG a classé Moncton، هذا واحد يعني تقرير ديال واحد احصائيات معروفه ب KPMG، رتبات مونكتون وفريدريكتون بالترتيب respectivement au deuxième et troisième rang des villes les plus concurrentielles pour les entreprises au Canada. يعني يمكن لكم تعرفوا مدى، تشوفوا مدى أهمية هاد المدن هادو بجوج. نجيو إخواني بالنسبة للغة واللغات.
seule province officiellement bilingue du Canada. وهنايا هذا الرسم هذا كيعطينا إخواني صورة واضحة جلية. اللغة الفرنسية كتمثل 32%، واللغة الإنجليزية كتمثل 68% بالنسبة للغات هنايا في المقاطعة ديال نوفو برونزويك. البحار، محيطات والجبال. شوفوا يا إخواني الجمال ديال هذه المقاطعة، يعني هذه الصور كتعطيك نبذة على الجغرافية ديال هذه المقاطعة. شوفوا هذا المنظر هنا كيفاش داير، ما شاء الله، زعما سبحانك يا الله الجمال ديال هذه المقاطعة كيفاش داير. هنا لي بالين معروفة حتى بلي بالين. البحيرات والوديان، لاك اي ريفيير، هذا جانب من الواحات ومن الودان. انتم اخواني كيف ما كتشوفوا. سونتر اوربان اي فيل ا تاي هيومين، المراكز الحضريه ومدن اللي هي يعني ما شاء الله. شوفوا هنايا المدينه في الليل كيفاش الاضواء كتبان. شوفوا هنايا هادو يعني المآثر ديال المدينه. نبذه صور على هذه المقاطعه كيفاش دايره، كيفاش يعني واحد الجماليه فريده من نوعها. لي برينسيبو سونتر اوربان، المراكز الحضريه المهمه شنو هما؟ كاينه سان جان بالترتيب، كاينه سان جان فيل لا بلوز اندسترياليزي اللي هي هذه هنايا صوره عليها من هنا. نتوما كتشوفوا لي كروازيير اخواني اخواتي. مونكتون سونتر نيفرالجيك دي زافير. هاد سونتر نيفرالجيك دي زافير سي كوم اون اكسبرسيون اللي كتعني يعني المركز ديال النخاع الشوكي والمركز العصبي ديال الاعمال، رجال الاعمال. هذه مونكتون معروفه بالاعمال لي زافير اللي هي هذه المدينه اللي هنا. فريدريكتون بطبيعه الحال راه هي العاصمه، لا كابيتال، كيف ما ملي كنقولوا المقاطعه كيبيك المدينه العاصمه ديالها هي كيبيك، او ملي كنقولوا اونتاريو العاصمه ديالها هي تورونتو. فبالنسبه لمقاطعه نوفو برونزويك العاصمه ديالها هي فريدريكتون. انتم كتشوفوا صوره من هذه المدينه هذه. لي برينسيبال فيل ديال هذه المقاطعه، اهم المدن كاينه سان جان بوبولاسيون دونفيرون، يعني تعداد السكان ديالها حوالي 126 ألف نسمة. شوفوا يا إخواني مقاطعة قداش وشحال ديال النسمة فيها، 126 ألف. هاد المدينة ديال سان جان. سول فيل بورتوير، هاد المدينة اللي كتشوفوا هنا لا سول فيل بورتوير، المدينة الوحيدة اللي هي جاية على اللي عندها ميناء. اندستري بتروليير، صناعة ديال الغاز والبترول وكاع ما يعني ما هو مقرون بهذه الصناعة هذه. سونتر دي تيليكومونيكاسيون، مراكز ديال الاتصالات. نتوما نقدر ناخذوا هنايا، كاين هنايا كامببلتون، إدمونستون، ميراميشي، فريدريكتون، مونكتون، ديابي. نزيدوا إخواني أخواتي نشوفوا تاني صور هذه ديال هذه المدينة، جانب من المدينة يعني هذه كيفاش كتبان المدينة في الليل، وكيفاش هاد لا كروازيير هنا مشدودة في هاد الصورة، يعني واحد الجمالية فيها. لي برينسيبال فيل دابا، فريدريكتون اللي هي العاصمة، بوبولاسيون ديالها 126 ألف عدد السكان ديالها. gouvernement provincial et parlement، هنا كاين الغوفرنمون
يعني البرلمان ديال المقاطعة gouvernement provincial et parlement. ville universitaire مدينة ديال الجامعات أو مدينة جامعية. رابعا plaque tournante de l'industrie IT. plaque tournante de l'industrie IT داكشي اللي متعلق بالإعلاميات والاتصالات والانفورماتيك. فريدريكتون، الصورة على فريدريكتون انتم كتشوفوا، شوفوا اخواني هنا كيفاش الطرقان ديالها، كيفاش مدينة نقية. هنايا هادي الناس في الوقيته ديال الثلج دائما في لي برينسيبال فيل. هذه المدينه ديال مونكتون كيف ما شفتوا اخواني. اذا في المره الاولى تكلمنا على سان جون، كتوجد هنا. من بعد فريدريكتون اللي كتوجد هنا. اذا هنا مونكتون جات هنا. l'industrie du service et manufacturière، صناعة ديال الخدمات والصناعات. Université de Moncton, plus grande université francophone hors Québec. جامعة أكبر جامعة فرانكوفونية خارج الكيبيك هنا في مونكتون. مونكتون إذن الصورة هنايا كنشوفو صور نبذة من المدينة ديال مونكتون. شوفوا إخواني هاد الصورة هادي. هنا لو نوفو برونزويك رورال، الريفي، مناطق الريفية. فيلا تاي موين، هادو تاي موين نتوما كتشوفوا. كاينة إدمونتستون، باترست، ميراميشي، كامببلتون بالترتيب. هذه إدمونتستون، صورة على مدينة إدمونتستون. الثانية باترست، الثالثة ميراميشي، وهذه كامببلتون جانب من المدينة. Petite communauté dynamique، عاوتاني هادو بالترتيب. هادي شيدياك، سانت أندرو، وودستوك، كاراكي، نبذة أو جانب من هاد لي كومينوتي هادو. الآن إخواني نمروا الكاليتي دو في. دائما كتعطينا الصورة على الحياة. Équilibre vie personnelle et professionnelle. L'écart de travail se termine généralement à 17 heures. بمعنى أنه العمل كينتهي مع 5 بعد الزوال. تيقول لك plus de temps pour la famille et les amis. يعني كيبقى لك الوقت بالنسبة للعائلة والأصدقاء. Courte distance pour se rendre au travail. مسافة قصيرة باش توصل للخدمة. ما كاينش يعني الخدمة ما بعيداش بزاف على الناس فين ساكنين. Mode de vie avantageux en comparaison aux grands centres. يعني العيش فيها إيجابي بالمقارنة مع المراكز الكبرى. هنا ننتقلوا إخواني لي سيزون، الفصول. كنهضروا على الفصول، نهضروا على الصيف، الشتاء، الخريف، الربيع. ولو كليما. لا تمبيراتور موين. ليفير، شوفوا إخواني، ليفير ناقص 9 في جونفي، ناقص 9. يعني ما بارداش بزاف. في المغرب وراه
كاين اكثر من ناقص 9 الا مشينا للمناطق ديال الجبال. لو برينتون 10 درجات في ماي، الصيف في ليتي 25 درجة في جويي، لوطون 7 درجات اون اكتوبر. يعني الجو هائل. اجيو دابا نشوفو لو كو دو لا في ابوردابل، كو دي ميزون. حنا من خلال الديور كيمكن الواحد يعرف كيفاش دايره الحياه والمستوى المعيشي. هذه احصائيات ديال 2017، يعني ماشي بعيد، هذه سنتين فقط، بالمقارنه مع يعني كندا كموين. تورونتو اون ميزون اللي هي 793 ألف دولار، في اوتاوا 410 ألف دولار، فانكوفر مليون دولار، ريجينا 294 ألف دولار، كالجري 483 ألف دولار، في حين في المقاطعة ديال نوفو برونزويك فقط 177 ألف دولار، اللي ما غالياش صراحة بالمقارنة مع هذا الشيء هذا اللي كنشوفو هنا. لو كو ديال ديور، لو كو دي ميزون او نوفو برونزويك. هنا الان كنشوفوا المدن اللي في مقاطعه نوفو برونزويك. فريدريكتون اللي هي العاصمه 194 الف دولار، مونكتون 175 الف دولار، سان جون 188 الف دولار، وفي المناطق الريفيه 105 الف دولار. اخواني هذا الشيء، هذه الاثمنه هذه بالمقارنه مثلا مع مدينه مونريال، راه هذا الثمن هذا اللي كاين هنا 194 الف دولار، هنايا في مونريال غتلقاه بواحد 500 600 700 الف دولار. غندوزو الان للتغطيه الصحيه، كوفرتور دو سونتي، couverture médicale de base avec la carte d'assurance maladie ديال الغوفرنمون. دونك لاسيرونس مالادي كاين تكون عندك واحد لا كارت ديال لاسيرونس مالادي ديال الغوفرنمون، التغطيه الصحيه ديالها دو باز. frais de dentiste et d'optométriste non هادو ما داخلينش. couvert par la carte d'assurance maladie. une assurance كيقول لك non couvert par la carte d'assurance maladie. une assurance privée est nécessaire. على هاد الشكل هذا لا كارت داسيورونس مالادي. الان ليدوكاسيون اي فورماسيون، قالك سيستيم نظام ديدوكاسيون بوبليك غراتوي جيسكا لوبتونسيون دي ديبلوم ديتود سكوندير، يعني التعليم بالمجاني الى غايه الواحد ياخذ البكالوريا اللي كيقولوا لها هما هنايا ديبلوم ديتود سكوندير. étudiant en français ou en anglais presque partout dans la province. كيقول لك تقرا الفرنسيه او الانجليزيه في اي مكان بغيتي في المقاطعه، ماشي بحال مثلا في الكيبيك. في الكيبيك دابا الا بغيتي تقري ولادك الانجليزيه ما تقدرش. كيخص يكون واحد من لي بارون اونغلوفون عادي اللي يمكن لك تقريه في مدرسه اونغلوفون، هكا فرض عليهم الغوفرنمون ديال الكيبيك. ليدوكاسيون بوست سكوندير. principal industrie et secteur en demande، يعني الصناعات اللي هي اهم الصناعات والميادين اللي هي فيها طلب كتير. principal industrie كاينه المانيفاكتور، هادشي ديال الوزينات وهذا، فورستري هادشي ديال الغابات، ليمين مناجم، اغريكولتور فلاحه، بيش الصيد في البحار، توريزم السياحه، secteur en demande technologie de l'information اللي كنتكلموا على الانفورماتيك ودوك الاعلاميات، métier de bouche et hôtellerie الميدان ديال l'hôtellerie، transport النقل، service à la clientèle et centre d'appel، soins de santé infirmier، aide à domicile، préposé aux bénéficiaires الناس اللي عندهم مع هاد الدومين ديال الصحه، gestion opération manufacture، enseignement au primaire et secondaire مطلوب حتى هو، service bancaire والترجمه traduction. هنا اخواني غنمشيو لي بروفيسيون بريوريتير.
analyste et consultant en informatique, technicien de réseau informatique, ingénieur et concepteur en logiciel, cuisinier, analyste de base de données et administrateur de données, programmeur et développeur en médias interactifs, directeur de la restauration et des services alimentaires, technicien en comptabilité et teneur de livres, directeur des soins de santé, superviseur des ventes, commerce de détail, mécanicien industriel, électricien industriel, analyste financier, représentant des ventes, boucher, conducteur poids lourd. هنا بالنسبة للناس اللي كيسوقوا لي كاميون كبار إخواني. Programme des candidats du Nouveau-Brunswick. Entrée express. Nouveau-Brunswick, volet marché du travail. Traitement prioritaire des dossiers de candidats francophones et répondent aux critères de sélection. يقول لك يعني traitement prioritaire عنده أولوية بالنسبة للكانديدا فرانكوفون اللي كيلبيو يعني اللي يلبيو كيفاش نقولوا لها les critères de sélection. L'initiative stratégique pour les francophones uniquement, travailleurs qualifiés ou créateurs, repreneurs d'entreprises, الناس اللي عندهم علاقة بالشركات مقاولين الشركات. Programme pilote en matière d'immigration au Canada Atlantique. هذا c'est un programme اللي غنتكلموا عليه إن شاء الله مستقبلا. Travailleurs qualifiés avec soutien d'un employeur, entrepreneur. هادو les programmes de candidats du Nouveau-Brunswick. كاين entrée express. Aucune initiative stratégique, aucun programme pilote en matière d'immigration au Canada Atlantique, aucun travailleur qualifié avec soutien d'un employeur, aucun entrepreneur. بالنسبة les entrepreneurs. OK. إذن مروا إخواني entrée express. programme ديال entrée express. خاصك تكون اجي ما بين 22 و 55 سنه. هذه المقاطعه الوحيده اللي تتبان لي الى غايه 55 سنه. نيفو دو كومبيتونس لينغويستيك كنديان NCLC. نيفو دو كومبيتونس لينغويستيك كنديان خاصك تكون عندك 7 او بلس démontré par un test TEF canadien ou l'IELTS. Diplôme d'études secondaires au minimum reconnu par une agence accréditée par l'IRCC يعني وزارة الهجرة. Minimum d'une année d'expérience professionnelle. على الأقل سنة ديال l'expérience professionnelle dans une profession qualifiée des catégories O, A, B. Pouvoir démontrer avoir accès aux fonds minimum requis. Vivre et travailler au Nouveau-Brunswick. Obtenir un minimum ديال 67 نقطة. L'initiative stratégique. Votre profession doit figurer parmi les secteurs en demande au Nouveau-Brunswick. C'est un programme. Avoir le français comme langue d'usage. Être âgé de 22 et 55 ans. Bac plus 2. Bac plus 2 la licence ou la formation technique ou professionnelle. Reconnu et cumulé à 5 ans d'expérience de travail. Minimum 2 ans d'expérience à temps complet sur les 5 dernières années dans un même secteur. Avoir un projet de création ou de reprise d'entreprise. Pouvoir démontrer avoir accès aux fonds minimum requis. هادشي يعني هادي الناس اللي هما باغيين يديروا شي مشروع شركه ولا. هنا بروغرام بيلوت ديميغراسيون او كندا اتلانتيك. هذا اللي غنتكلموا عليه ان شاء الله بحول الله ونهضروا فيه بالتفاصيل. avec offre d'emploi pour travailleurs hautement qualifiés OA et B. Code national des professions OA et B. Et pour travailleurs qualifiés intermédiaires C. Avoir 1560 heures. تكون على الأقل عندك 1560 ساعة يعني d'expérience de travail dans le secteur d'emploi. يعني تكون accumulé عام في مجال العمل. Avoir au minimum un diplôme d'études secondaires démontré par une évaluation des diplômes d'études. تكون عندك على الأقل diplôme d'études secondaires اللي هو البكالوريا.
ديالتنا حنايا في المغرب في الجزائر في تونس. avoir atteint au moins le niveau 4 des niveaux de compétences linguistiques canadiens على الأقل niveau 4. démontrer des fonds de subsistance suffisants و $3000 pour le récurrent principal و $800 par personne à charge. يعني مثلا إلا كان الأب هو خص تكون عنده $3000 ونقولوا كاين يعني الأم وجوج أولاد $800. Travailleur qualifié avec soutien de l'employeur, c'est-à-dire أنك حصلتي على شي offre d'emploi. دائما âgé ما بين 22 و 55 سنة. Compétences en français, anglais, un atout. Éducation secondaire ou formation professionnelle équivalente. يعني compétences en français تكون إلا كانت l'anglais راه c'est un atout زايدة. Éducation secondaire يعني تعليم ثانوي أو la formation professionnelle équivalente. Offre d'emploi permanente temps plein au Nouveau-Brunswick. يعني تكون عندك هذيك temps plein ماشي temps partiel. Test de langue requis pour les emplois peu qualifiés C et D. Obtenir un minimum de 50 points. فقط 50 نقطة ممكن لها تأهلك باش أنك تجي comme travailleur qualifié avec soutien de l'employeur ملي تتحصل على offre d'emploi contrat de travail. Volet entrepreneurial هذه بالنسبة للناس اللي هما مقاولين تلونسا في 2018. Être âgé ما بين 22 و 55 سنة. Avoir complété une formation d'au moins 2 ans dans un établissement post-secondaire reconnu appuyé d'une étude diplôme EDE. شفناها دابا شوية EDE اللي هي évaluation des diplômes d'études. Évaluation des diplômes d'études. Avoir atteint au moins le niveau 5 des niveaux de compétences linguistiques canadiens. Envoyer une déclaration d'intérêt. وهنايا هذه قاصحة شي شوية. Avoir un aide personnel de moins $600,000. Expérience en tant que propriétaire d'entreprise ou cadre dirigeant. Investir un minimum de $250,000 canadiens. Dépôt ديال $100,000 canadiens remboursable sous condition. Plan d'affaires approuvé. Service aux nouveaux arrivants. هنا les services aux nouveaux arrivants ملي كيوصلوا شنو هما les services. Services d'établissement gratuits offerts par des centres d'établissement en français ou en anglais partout dans la province. في المقاطعات كاملين. Information et orientation كيوريوك ويوجهوك cours de langue, l'anglais, الفرنسية, aide à la recherche d'emploi يساعدوك باش تلقى خدمة. Activités sociales et familiales, les ruches, démarrage d'entreprise, le réseau de développement économique et d'employabilité, service prix arrivé, aide à la recherche d'emploi. وهادو information utile. هذا c'est un recherche, c'est un moteur, en fait c'est un site d'emploi www.emploinb.ca وهذا www.bienvenue.nb.ca immigration وهذا c'est un email immigration@commercial.gnb.ca وإلا كليكيتو على هذا en fait إلا درتو هذا العنوان ديال هذا لو سيت إخواني غادي تطيحوا في هذا لو سيت هذا. rechercher 5100 emplois au Nouveau-Brunswick. هذا حاجة أخرى عاوتاني. دونك إخواني هذا الفيديو وصلت للنهاية ديالها واتمنى لكم ان شاء الله حظ سعيد في مسيرتكم وفي مشروع ديالكم ديال الهجرة. ونتمنى من الله ان هذا الفيديو تكون فاتكم وتكون فاتكم واكيد فات بزاف ديال الناس منكم. فاللي بقى ليا نقول لكم الى امل اللقاء بكم مرة اخرى ان شاء الله في شي فيديو لايف. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.